السلام عليكم. وهي العمارة جديدة للبيع محفظة. هذه الدخلة ديالها، اللهم بارك، الدخلة غزالة، finition غزال، الصبيغة غزالة. المساحة ديالها 78 متر، محفظة داخل فيها الدعم، كل تبقى دار مكونة من 3 غرف، الصالة وجوج البركوات وجوج الحمامات. كنجيو هنا ندخلو كنصيبو الصالة، الصالة كبيرة اللهم بارك، finition غزال، جات في ال centre المارتيل حدا توتال. الثمن 84 مليون، فيها شي حاجة المفاهمة، فيها المفاهمة 84، وفيها المفاهمة. جات في ال centre ديال المارتيل. هذا بيت ديال النعاس فيه الباركو، البيت الأول، وهذا البيت الثاني كبير اللهم بارك، finition غزال، واللي عنده الغرض مرحبا به. كنجيو لهنايا كنلقاو حمام، حمام كبير، finition غزال بالليت ديالها. وهذا بيت الثالث فيه الباركو تا هو هذا الباركو الثاني، جات في ال centre ديال المارتيل. الثمن 84 مليون وفيها المفاهمة. هادي كوزينة غتكون occupée عامرة، كوزينة غتكون عامرة، راه فيها قريبين نسالو. هذا بال finition ديالها النهائي هو هذا. اللي عنده الغرض مرحبا به. اللي عنده الغرض يتواصل معنا. هذا الدروج ديالها ساهلين، ماشي كل تبقى دار. ال finition اللهم بارك غزال، واللي عنده الغرض مرحبا به.